شعري marron. المشكلة اللي انا قاعد نتخيل في الصوت نعرف، فهمت؟ عرفتك اللي بوزل الصوت نعرف. Bon، تخيلتك انا normal عادي، قمحية كيفي شعر. لا، مش عادي. نعم؟ مش معناتها عادي. معناها قمحية كيفي، لونك لون نتاع ال peau. اي. شعر marron. اي. او عينيك ينجم يكونوا خضر. هما زرق. بالحق؟ ما تفهمش في lentilles انت، ما تفهمش فيهم. الحقيقة ليه ما نفهمش. هكا هو، يعني يزرق. تعقب عليك اكثر، اما ما نتصورش، على خاطر انت قلت لي انا naturelle على الاخر، وانا نركز مع الكلام، قلت لي نحب نبقى ديما naturelle. ما نتصورش ماكش عامله faux ongles باش تعمل lentilles. هكا تشوف naturelle على قاعده، تلقى حاجة naturelle. انا متاكد فما côté معناها كبيرة naturelle. في وجهي يعني. يعني ما نتصور ماكش fan برشا بالميك اب. توا شوف، خلينا نفسر لك الوضعيه. توا انا عامله برشا مكياج، علاش؟ خاطر بعد عندي خدمه، عندي ouverture. اه، ouverture، بدينا نقرب. Ouverture تاع صاحبتي، حلت مشروع باش نمشي نشيلها اه. مش مشكل، كان فهمنا نجم نمشوا مع بعض. هاي باهي، نشوف بعضنا. باهي، نشوفوا بعض. قبل نشوفوا بعض نحسبوا 1 2 3. OK. 1 2 3. هاي، شنو احوالك؟ Ça va؟ الحمد لله. هيا باهي، نحشم انا. Naturelle. محليك. عايش دي احلى. محليك. مزيد. زين، نحشم. الحق نحشم. ولا نحشم. هيا نشوفوا. شوف. اه. 2 3. 3.